2020 21/2 ساحة اعتصام البصرة. مبارك الشيخ. هاي الغرفة اللي انبنت داخل ساحة اعتصام البصرة، الغرفة اللي بنوها الشباب على مود الطبخ. فأي ترويج يصير على هاي الخيمة ترويج كاذب. الخيمة عفوا الغرفة اللي انبنت للطبخ، واليوم أول يوم من افتتاح هذه الغرفة.